قصيدة لأم النور. أحبك يا أمي الغالية مريم العذراء، فمحبتك تملأ قلبي راحة وفرح وعزاء، فالنظر إلى عينيك يعلم قلبي الوداع والنقاء، وفي عالم قاسي يساعدني على الحياة والبقاء. أمي الحنونة لقد تطلع الخالق من فوق عرشي في السماء، فوجد طفلة في الهيكل تحمل قلب حاني كل صفاء، فأرسل ملاكه المبشر فلم تخف وسعدت باللقاء. قال لها: لك يا مريم خبر سيملأ قلبك فرح وهناء، فقد وجدت نعمة وسيتجسد منك الإله كما وعد الأنبياء، والروح القدس سيحل عليك وتصيري مثلا ثاني للسماء، وأصبحت أما ليسوع المسيح الذي جال يمنح الحياة والشفاء، وبدل الحب صلب بأيد ظالمة وتحمل من أجلنا العناء. وأنت يا أمي جاز في نفسك سيف تري وحيدك يسيل من جنبه الدماء، ومرت عليك أيام وسنين قاسية تحملت فيها الحزن والشقاء، إلى أن فارقت روحك الطاهرة جسدك وحمل للسماء، ولكن لم تتركين يا أمي، وكان زهورك فوق كنيستك يملأها ديارها.